مرحبا يا جماعة، اليوم مرحلة تنظيف البيت من أوليته لآخريته، فتعال فرجيكم إياه. تعالوا. هذا الصالون الأول، وهذا الصالون الثاني، وهاي الغرفة، وهذا المطبخ بده شغل كتير طبعا. بديت أول إشي بتنظيف الغرفة، وهيك بعد ما نظفتها شو رأيكم؟ فخمة طبعا. بعدين رحت للمطبخ، فبده شغل كتير كتير ومتعب. وقفت تنظيف شوية، فرحت اشتري شوية اغراض، فصعب نلاقي محلات لانه كل شي مدمر، فاخذ معي وقت كتير لما شريت. بعد ما شريت اغراض فرجعنا نكمل تنظيف المطبخ. بعد ما خلصنا تنظيف، كيف شو رايكم؟ والله ما راح تدعيلي. بعد ما خلصنا تنظيف المطبخ رحت للصالون، فبدي احاول اختصر الفيديو، ما بدي اطول عليكم. واخيرا خلصت الصالون الاول، بديت في الصالون الثاني. وهان بعد ما خلصت انظفه، شو رايكم فيه؟ وهان يا معلم بدينا نغسل اواعي طبعا. بعد ما خلصت ادعك الملابس، لما اندعكت بديت انشرهم. هون رحت عبيت مية وولعت النار عشان اتحمم. وهان بعد ما خلصت اتحمم، شو رايكم؟ بالله حلو ولا مش حلو؟ طبعا حلو. اذا حلو حطوا لايك، واذا مش حلو حطوا اشتراك. سلام.